صلي على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفل المعقد وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم كلمة حول موضوع أهمية التوحيد. أيها المسلمون، لقد خلق الله تعالى الإنس والجن لعبادته، وأرسل الرسل ليدعو الناس إلى توحيده، وهذا القرآن الكريم يهتم بعقيدة التوحيد في أكثر ثوره، ويبين ضرر الشرك على الفرد والجماعة، وهو سبب الهلك في الدنيا والخلود في النار الآخرة. إن الرسل جميعا بدعوا دعوتهم للناس بالتوحيد. قال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. سورة الأنبياء، سورة رقم 21، آية رقم 25. أيها الإخوة، سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم علم الناس التوحيد منذ الصغر، فيقول لابن عمه عبد الله ابن عباس رضي الله عنه حينما: إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. وهذا التوحيد هو حقيقة دين الإسلام الذي بني عليه، والذي لا يقبل الله من أحد سواه. لقد علم الرسول صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يبدأوا دعوتهم للناس بالتوحيد، فقال لمعاذ رضي الله عنه حينما أرسله إلى اليمن: فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله. متفق عليه. أيها الأحبة، إن التوحيد وظيفة المسلم في الحياة، فيبدأ حياته بالتوحيد وبالدعوة إلى التوحيد، لأن التوحيد يوحد المؤمنون ويجمعهم على كلمة التوحيد. فنسأل الله تعالى أن يجعل التوحيد آخر كلامنا ويوفقنا لما فيه خيرنا في الدنيا والآخرة. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.